بحلة جديدة وبين أزقة حي بومرشي يفتتح أبوابه. وبمزيج من العصرنة والأناقة، حمام الحاج نبيل يستقبلكم. حمام الحاج نبيل يحتوي على قاعة استحمام جماعية إذا راك باغي راحة خصوصية وتحميمة في شباب، ما عليك غير بحمام عمي نبيل. الافتتاح راح يكون السبت 5 نوفمبر، ما ترطوش وكونوا في الموعد.